السلام الله عليكم زوار ومتابعين قناة محمد امين. نبداو الفيديو ديالنا دائما وابدا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جولة الاخت كاميديا داخل بيم اليوم الجمعة 11 اكتوبر. هادشي هذا اللي كاين كيف تشوفوا، كاين الطبق الزجاجي اللي ب 65 درهم اللي وريناه في الاول، وكاين هذا المقيريج هذا اللي دايرين فيه جوج يطرو. الصراحة هذا mauvaise affaire، ما خدامش، خفيف بزاف، يعني ماشي من الحوايج المزيانين. 99 درهم بحال، وكان في occasion ب 49 درهم. كاين عاوتاني هاد الطبق ديال الزجاج دايرين ليه 65 درهم كيف تشوفوا، تيجيب هذيك السيبوره ديالو من التحت وتيبان صحيح، ولكن حتى الثمن ديالو 64 درهم راه مزيان. هذه علبة ديال التوابل ب 15 درهم، 300 ريال كيف تشوفوا، تتجي عند هذيك الجليده يعني تتسير مزيان وتطلق العطريه، راه تتهز تقريبا واحد الرابعة، اكثر من الرابعة ديال العطريه، واحد 400 عندكم حتى 400 غرام ديال العطريه كيف تشوفوا. تدير 15 درهم. كاين هاد الشبيكات هادو ديال ال dessert هذا ولا طاقم التقديم ديال ال dessert، تيجي هكا double، تيدير 90 درهم كيف تشوفوا، فيه جوج ديال les étages، موالفين تيجيبوا غير واحد ديال étage واحد. هاد ال égouttoir هذا راه تيصدي، راه ما غاديش يصبر لكم، ب 100 درهم، وتتجي معاه واحد البلاستيكه لتحت فين يبقاو يقطروا المعانات. كاين عاوتاني هذا ديال فين تخبيو السويعات ديالكم و الاتواج ديالكم حتى هما تخبيوهم هنايا كيف تشوفوا في الصورة. الصراحة هذه من الحوايج اللي تباعوا لهم بزاف، وما عرفتش انا زعما علاش تباعوا بزاف، الصراحة ما عرفتش علاش تباعوا بزاف. كاين بلاصة فين تحط السويعات، كاين بلاصة فين تحط الحيلي والمجوهرات، يعني تبقى داكشي مجموع. العيالات عندهم ديك الاتواج كثيرة. شنو اخر؟ نتمنوا ان الاخت تسرع علينا الفيديو حيت ما بغيناش الفيديو يكون طويل. المهم هذا الجزء الاولاني ديال الفيديو، من بعد غادي نحطوا اجزاء اخرى على العروض اللي لقاو العيالات، ومن بعد المشتريات اشنو اللي خرج لهم. كاين هاد الاله ديال العصير 120 درهم. الصراحة من خلال الواط ديالها تتبان لي ما غاديش تكون مجهده، 80 واط ما غاديش تكون مجهده باش تكون عندك ال force باش انها تقدر تعصر الليمون. ولكن في الفيديوهات القادمة ان شاء الله غادي نقول لكم كيفاش خرجت العيالات وكيفاش لقاوها. كاين الطويجين هذا اللي ممكن دير فيه الزيت، دير فيه شحال من حاجة وتغطيه، 15 درهم ديال الزاج غليظ مزيان، ولكن كاين قل منه في السوق المغربية، غتلقاه حتى ب 10 ديال الدراهم ب l'emballage ديالو بالمسائل ديالو. كاين عاوتاني هاد ال saladier كيف تشوفوا هذا داير لي تقريبا واحد 45 درهم، 900 ريال. تيبان حتى هو راه مزيان وزاج ديالو راه غليظ، يعني حتى 900 ريال راها مزيانه. الصراحة هذا كان ب 30 درهم كان غادي يكون افضل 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 واحسن. ندوزو للعروض الاخرى ديال الترموس. هاد les thermos تيجيو باللون الابيض وباللون الاسود، تيجي هكاك بحال marbre. الترموسه ديال الحليب تجي فيها يطرو، والاخرى تجي فيها تقريبا فايسان السيترو بشوية ديال القهوة. الفران هذا الناس اللي باغيين يسخنوا، هذا الفران راه 200 4600 ريال غير التسخان، راه ما يليقش شي حاجة اخرى ولا شي بيتزا محكوك عليها الفرماج طيب من الفوق. كاين عاوتاني المجموعة ديال جيوب الحلوى، هذوك البلاستيكات. هاد الماس هادو راهم رقاق ب 10 ديال الدراهم، تيجيو 4 ديال السكاكين كيف تشوفوا. وكاينين هاد الكيسان هادو 11 درهم، 6 ديال الكيسان ديال القهوة. الصراحة عروض متنوعة. كاين عاوتاني هادو 4 المعالق، 4 الفراشط، 4 ديال المهم 4 من الحاجة، معلقات صغار وكبار، دايرين لهم 45 درهم، يعني تقريبا واحد 16 بياسه كيف تشوفوا في الصورة. راه تنخلي لكم حتى الاثمنه لتحت الناس اللي باغيين ياخذوا فكرة. وتيبان لي هاد العروض هادو غادي يبقاو مستمرين لا السبت لا الحد، حتى ما كانش الاقبال على شي حوايج اللي كان الاقبال الصراحة. وباقي شي عروض من هادو ديال الاقامة هادو، دير فيهم كمون ولا مليحة ولا شي حاجة، تيجيو بجوج ديال الاشكال ب 13 درهم، 260 ريال. قلت بان غادي يبقى الطاسه هذه كيف تشوفوا هذه العلبة الزجاجيه 15 درهم. الاغلبية كاع داك الشيء الرقيق داروا لي 15 درهم، جمعوا 15 درهم. هادو فيهم غير مقابط، هذه علبة بلاستيكيه فيها مقيبطات. الناس اللي تيبغيو دوك les plastiques اللي تيدخلوا للثلاجه تيبغيو يسدوه. صراحة المقابط الاخرين العاديين ديال التمساح راهم خدامين، تيديروا غير 3 ديال الدراهم وفيهم 12 مقبض. هادو بالنسبة ديال هاد les thermos راه تيجيو جوج ديال الالوان، كاين الكحله وكاين البيضاء. هي كاين حتى في هاد الشكل هذا ديال الكحل كيف تتجيو هكا منمره بهذا الشكل هذا، 99 درهم بحال قلتي 50 درهم الوحدة. غير ديال الحليب تتهز يطرو، وديال القهوة راه ما فيهاش يطرو، راه صغيرة، راه كاينه وحده صغيرة وحده كبيرة، راه ماشي قد في ال litrage ديالهم اللي تيهزوا.